يقول الإسلام انتصر بالسيف والقتال. ما رأيك؟ هذا أقل من الشك، وهذا أمر بديهي أن الإسلام انتشر بالدعوة لا بالسيف، وكذلك الفوائد كثيرة أن الإسلام انتشر بالدعوة لا بالسيف، كما قال الله تبارك وتعالى: لا إكراه في الدين، وهكذا قال: ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، وقال: وهديناه النجدين. فهذه الآيات تدل على أن الإسلام انتشر بالدعوة لا بالسيف. أنت قرأت هذه الآية لا إكراه في الدين، ولماذا لا تقرأ هذه الآية اقتلوا المشركين حيث وجدتموهم؟ هذه الآية يدل أن الإسلام انتصر بالسيف. لا يا شك أن مرة يمكن مفهوم هذه الآية، بل مفهوم هذه الآية أن الله تبارك وتعالى قال: اقتلوا المشركين. متى؟ حينما يريد الكفار أن يقاتلوا معكم أي مع المسلمين، وعلى المسلمين أن يقاتلوا معهم أي مع الكفار. نعم، مفهوم هذه الآية هذا. وبعد ذلك أنا هو. وما هي جواب هذا الحديث؟ لا يحل للمسلم الا الى ثلاث: جلد الاسلام وكفر بعد الاسلام وقتل المسلم غير مسلم. فلماذا تقتل ان الاسلام يقتل الكفر بعد الاسلام؟ فلماذا تقتل؟ يا شيخ، إن الله حكيم، وإن الله تبارك وتعالى أمر بهذا: ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، والحكيم لا يأمر بأمر قريب. أنتم تقولون ليس أمر كذلك، بل انتشر الإسلام بدعوة الجهاد مكة. على هذا المثال كثير من الصحابة رجال هم آمنوا في أهل مكة، مثال أمير المؤمنين أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه، وهكذا كثير من الصحابة هم آمنوا بالله في أهل مكة. ما رأيكم من قال القول الإسلام انتشر بالسيف؟ هذا القول على إطلاقهما، فالإسلام انتشر بالدعوة إلى الله تعالى وأيد بالسيف، وبلغ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة في مكة 13 عاما، وفي المدينة أيضا قبل أن يظهر القتال، والصحابة والمسلمون انتشروا في الأرض ودعوا إلى الله تعالى. يا أخي أحسنت بما قلت، لكن فلو كان الإسلام لا ينتشر إلا بالدعوة السليمة فقط، فلماذا يخاف الكفار؟ كان بالكلام يقال باللسان فقط. وفي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مسرت بالرعب مسيرة شهر. أم كان يعود الكفار أن يقالوا: أسلموا فإن لم تسلموا فأنتم أحرارون بما تعتقدون وتفعلون. أم كان يعود الجهاد وضرب الجزية والصواب مما يحملهم على الدخول في الإسلام لرفع ذلك الصواب عنه. يا إخواننا الكرام، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعون الناس إلى دين الإسلام دعوة مقرونة بالسيف، ويأمر بذلك أقواله، لعل الناس إذا رأوا القوة وجد المسلمين في الدخول في الدعوة إلى دينهم ينزل عنهم التشاؤم. لا يزال الكلام كذلك، فالإسلام
هذا